انا متفق معكم، غير مقبول باقي شي مدرسه ما يكونش واصل لها الماء. كيفاش هذيك البنيته ما تهضرش، ما تخرجش من هذه المدرسة النهار اللي توصل للسن الرشد، ما عندها لا تواليت لا حتى شي حاجة. انا تنوعدك كاين 4000 مؤسسة، وهادو c'est des satellites اللي في الجبل ولا في القرى، وهادو قبل اخر هذا العام ان شاء الله كلهم غادي يوصل لهم الماء، وكلهم غادي يكون فيهم les toilettes، وكلهم غادي يكونوا ناضيين. انا متفق معكم، غير مقبول باقي شي مدرسه ما يكونش واصل لها الماء. كيفاش هذيك البنيته ما تهضرش، ما تخرجش من هذه المدرسة النهار اللي توصل للسن الرشد، ما عندها لا تواليت لا حتى شي حاجة. انا تنوعدك كاين 4000 مؤسسة، وهادو c'est des satellites اللي في الجبل ولا في القرى، وهادو قبل اخر هذا العام ان شاء الله كلهم غادي يوصل لهم الماء، وكلهم غادي يكون فيهم les toilettes، وكلهم غادي يكونوا ناضيين. انا متفق معكم، غير مقبول باقي شي مدرسه ما يكونش واصل لها الماء. كيفاش هذيك البنيته ما تهضرش، ما تخرجش من هذه المدرسة النهار اللي توصل للسن الرشد، ما عندها لا تواليت لا حتى شي حاجة. انا تنوعدك كاين 4000 مؤسسة، وهادو c'est des satellites اللي في الجبل ولا في القرى، وهادو قبل اخر هذا العام ان شاء الله كلهم غادي يوصل لهم الماء، وكلهم غادي يكون فيهم les toilettes، وكلهم غادي يكونوا ناضيين.